نعود من جديد أيها الأصدقاء في برمجة خاصة بدالة. هذه الدالة سوف لا نستخدمها ضمن خلايا الإكسل، لكن سوف نستخدمها ضمن برمجة الفيجوال بيزك. نلاحظ أنه يوجد لدينا 3 أمثلة. هنا تم تحويل الأمثلة إلى أحرف كبيرة. لاحظ لا يوجد علاقات رياضية، لا يوجد دالة. وهنا تم تحويل أحرف إلى أحرف صغيرة. إذا تم حذف والعودة إلى الفيجوال بيزك، لاحظ يوجد سطران. التنفيذ سوف يتم الآن. نلاحظ تم التنفيذ إلى تحويل النص إلى أحرف كبيرة وأحرف صغيرة. لنعود وندرس ما تم تنفيذه. يوجد متغير X يأخذ رقم، وهنا يوجد حلقة تقول نبدأ من السطر الثاني إلى السطر الرابع، وتقول الخلية التي أقف أنا عندها التي تكون 2 2 تساوي 2 1. 2 2 هي العمود الخاص بالأحرف الكبيرة، فإذا هذه الدالة تم استخدامها في العمود الأول. 2 1 فإذا هو العمود الأول، السطر الثاني العمود الأول. ما يحتويه من قيمة تم تحويلها إلى أحرف كبيرة، والعمود الثاني أخذ هذا التحويل، أخذ الناتج الدالة التي تم تحويل أحرف إلى أحرف كبيرة. والموضوع مشابه بالنسبة إلى السطر التالي، أننا نقول أننا في السطر الثاني لكن العمود الثالث يأخذ إلى تحويل إلى أحرف صغيرة، تنتهي الحلقة. نحن الآن عندنا 3 أسطر، تم تنفيذ 3 أسطر وانتهت البرمجة. شكرا لمتابعتكم. معكم مبرمج جوزيف قصبرصوم. نلتقي يوميا بإذن الله في أفكار جديدة وأفكار ممتعة تناسب البرمجيات الجديدة الموجودة في اليوتيوب. بأمان الله. شكرا للمتابعة.